هاي فريندز، عاملين ايه النهارده؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده هيكون على الكيتشن اورجانيزيشن. الكيتشن اورجانيزيشن مش ازاي ننظم الدواليب، بس ازاي نحط فين الحاجات، يعني الحلل فين، الاطباق فين والحاجات دي، علشان يعني ايه نخلي حركتنا في المطبخ سهله شويه علينا بما اننا بنقضي وقت كتير في المطبخ. قبل ما ابدا، انا اسمي الاء، بعمل لكم فيديو كل يوم حد على الديكور واللايف ستايل والاورجنايزيشن. فلو عجبكم الموضوع اعملوا اشتراك تحت علشان وفعلوا جرس علشان يجيلكم منشور وقت لما انا اعمل فيديو. يلا نبدا. هو الموضوع ده مهم ليه؟ لانكم لو زيي مبتدئين خالص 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 في موضوع الطبخ وفي موضوع يعني ايه، الواحد بقى يكون عنده مطبخ كده ويخلي باله من المطبخ بتاعه، مش هيكون عارف يحط الحاجات دي فين، لان كل مطبخ مختلف وكل واحده بتبقى مختلفه. يعني اللي انتوا بتطبخوه، يعني واحده بتكون مثلا بتطبخ اكل اكتر، وممكن واحده ممكن تطبخ مثلا مش تطبخ، يعني تعمل بيكنج او معجنات اكتر. فكل واحده حياتها مختلفه عن التانية. فمثلا اللي بشوفه عند ماما مثلا ممكن ما يكونش يكون منطبق على البيت اللي انا عايشه فيه. انا زي اي مصريه، واحده مصريه عريقه، حماتي وماما جم معايا ولما انا حطيت كل حاجه في المطبخ وعملوا لي اللي تحطي دي هنا، حطي دي هنا، حطي دي هنا. طبعا بخبراتهم قالوا لي على حبه حاجات وعملتها ونفعت معايا. بس في حبه حاجات مش بقول بالخبره، بس يعني ايه، من الشغل في المطبخ كتير غيرتها، وفي حاجات تانية من الريسيرش بتاعي اونلاين غيرتها. فالفيديو ده هيقول لكم على اللي انا اتعلمته اونلاين من organization experts، ان ازاي ننظم المطبخ بطريقه تكون كويسه علشان حركتنا فيه تكون optimized، يعني مش كل شويه رايحين جايين رايحين جايين رايحين جايين. اول حاجه عايزين نعملها في المطبخ بتاعنا علشان نحدد ننظمه ازاي، لازم نعرف حاجه اسمها triangle method or الwork triangle، اللي هو مثلث الشغل. في 3 نقاط في اي مطبخ. عماله بعمل 2 ليه؟ هي 3. في 3 نقاط في اي مطبخ، ان هو 3 مراكز المطبخ هتعمل مثلث، اللي هي من زوايا المثلث. اول نقطه اللي هي السينك، حوض الغسيل. تاني نقطه اللي هي الاوفن اور اسمه ايه ده؟ هو اسمه ايه يا يوسف الاوفن بالعربي؟ الفرن. تاني نقطه اللي هي الفرن. تالت نقطه اللي هي التلاجة. فانتوا شوفوا عندكم في المطبخ ايه المثلث عندكم. المثلث، الزوايا بتاعه المثلث هيكون الفرن، التلاجة وحوض الغسيل. ليه مهم نعرف؟ هقول لكم ليه دلوقتي. اكبر ضلع في المثلث، وهو اللي يكون عندكم فيه اكبر مساحه، الضلع اللي فيه اكبر مساحه من الكاونتر، هو ده الضلع اللي انتوا هتشتغلوا عليه. يعني ايه الضلع اللي احنا هنشتغل عليه؟ يعني هو ده الضلع اللي احنا هنعد عليه الطعام. يعني هو ده الضلع مثلا اللي انا بقطع فيه عليه اللحمه، اللي انا مثلا بعمل سيزنينج لحاجه هعملها فيه، بقطع خضروات والحاجات دي هعملها في الضلع ده. ومهم الضلع ده ليه؟ لانكم عايزين تعملوا كل حاجه او تعينوا وتحطوا كل الحاجات بتاعه اعداد الطعام حوالين الضلع ده. اول حاجه، انا مش هتكلم دلوقتي على الكيتشن ابلاينس او الحاجات الكهربائيه بتاعه المطبخ، هتكلم عليها بعدين. اول حاجه هتكلم عليها مع عندكم اللي هي الحاجات اللي احنا بنستخدمها كل يوم او حاجات الطبخ عموما. في حبه حاجات واحنا بنطبخ بنعملها، اللي هي ايه؟ 7 حاجات. اول حاجه حاجات بنستخدمها كل يوم زي المعالق، السكاكين، الشوك، الاطباق اللي احنا بنستخدمها كل يوم، الكوبايات اللي احنا بنستخدمها كل يوم، المجات اللي احنا بنستخدمها كل يوم. التيب اللي انا اتعلمتها من الاورجنايزيشن بروفيشنالز اللي هي ان احنا نحطها جنب الديش واشر. شوفوا الديش واشر عندكم ازاي، لو انتوا عندكم ديش واشر وحطوها جنبها، سواء فوقيها او جنبها على حسب الكيتشن لاي اوت بتاعتكم. هحط لكم صور على الكيتشن لاي اوتس هنا علشان تشوفوا ايه اللي ممكن نحطها فين، وهحط لكم هنا الريزن او السبب ان احنا عايزين نحط الحاجات دي جنب الديش واشر، او لو انتوا مثلا مش عندكم ديش واشر جنب السينك، جنب الحوض. ليه؟ علشان حاجات اللي احنا بنستخدمها كل يوم هنقعد نغسلها كل يوم، فبتسهل علينا الحركه. يعني ان احنا لما احنا نطلعها من ننشفها او ننشفها بعد الغسيل، او نطلعها من الديش واشر نحطها على طول في مكانها من غير حركه كتيره. ده هو بس السبب ليها، ان احنا بتقللي الحركه بتاعتك في المطبخ. تاني حاجه احنا عايزين نتكلم عنها او بنستخدمها واحنا
في حياتنا اليوميه في المطبخ هي حاجات الكوكينج، حاجات الطبخ، زي الصواني، زي الحلل، وبرضو زي مثلا الحاجات المغرفه، الحاجات بتاعه التقليب، السيليكون، سباتشولا والحاجات دي. فدول هنعملهم فين، او يعني هنحطهم فين في المطبخ؟ هنحطهم جنب الفرن. في اغلب الاماكن بيكون في ادراج جنب الفرن تحت. انا عن نفسي بحطها في الادراج في الكابينه او الكابينت اللي تحت جنب الفرن، علشان بيسهل عليا ان انا اطلعهم واشيلهم. الاغطيه بقى بيقولوا بيعملوا فيها ايه؟ بيجيبوا حاجه مثلا ويحطوها على الباب بتاع الدولاب. هوريكم صور برضو، وهحط لكم صور برضو على ازاي ننظم البانز في الدولاب او في الكابينت، او ننظم الحلل في الكابينت از ويل. لو انتوا بقى يعني الكيتشن بتاعكم حديث شويه وعندكم البول اوت كابينت، دي بتبقى حلوه للحلل، لانكم بس بتحطوا الحله كده وتطلعوها. هحط لكم صوره برضو عليه. رقم 3، ودي ممكن ما تكونش كتيره لناس، او ممكن تكون يعني عندكم حاجات كتيره منها لبعض الناس، وفي بعض الناس ما يكونش عندهم حاجات كتيره منها، وهي البيكنج بانز او حاجات الخبز. لو انتي واحده بتحبي الخبز قوي، بتحبي مثلا تخبزي بريد، خبز او معجنات، حلويات لعيلتك، ممكن يكون عندك حاجات من الحاجات دي كتيره. لو انا زي بس يعني بعملها يا دوبك كل حين ومين مره، او الحاجات بس البيكنج شيتس بتاعتي بستخدمها علشان مثلا اعمل بيكنج للاكل، مش عندي كتير. بتعمليها فين برضو؟ تعمليها جنب الفرن بتاعك، علشان يكون يعني ايه في متناول ايديكي وانت بتطلعي او بتحطي والحاجات دي. فالكوكينج والبيكنج شيتس جنب الفرن، وعلى حسب بقى المساحه اللي عندك في المطبخ هتحطي دي فين. رابع حاجه هنتكلم عليها اللي هي حاجه اسمها البريب ورك او اعداد الطعام. فاكرين المساحه اللي احنا قلنا عليها الاكبر ضلع اللي فيه اكبر مساحه كاونتر في المثلث بتاع الورك تراينجل ده؟ فالمساحه الكبيره دي هي دي منطقه اعداد الطعام او البريب ورك اريا. ففي البريب ورك اريا بتاعتك عايزه حواليها الحاجات اللي انت بتعملي فيها البريب ورك. في اعداد الطعام احنا بتكون محتاجين ايه؟ محتاجين مثلا حاجه زي الكاتنج بورد، محتاجين مثلا حاجه زي مثلا كل السبايسز بتاعتنا نكون هناك لو احنا عايزين نعمل سيزنينج لحاجه، عايزين السكاكين اللي احنا بنقطع بيها تكون موجوده هناك، عايزين مثلا الميكسينج بولز تكون هناك لو حاجه يعني بنخلط فيها الحاجات، عايزين مثلا برضو الميجرمنت كابس بتاعنا يكون هناك، يعني الاطباق المعياريه او المعالق المعياريه يكون هناك برضو. فانتوا شوفوا نفسكم انتوا بتستخدموا ايه وانتوا بتحضروا للطعام او بتعدوا الطعام، واعملوه خليه حوالينكم في الاريا دي. يعني انا بالنسبه لي دي من اكتر الحاجات اللي انا غيرتها، علشان انا فعلا البريب ورك بتاعتي المكان لما انا جبت يعني اول ما نقلت للشقه ما كنتش فاكره في البريب ورك. فالبريب ورك عندي كنت بستخدم يعني كنت حاطه الحاجات بتاعه البريب ورك في حته صغنونه خالص، يعني في كورنر كده صغير. فكنت فعلا بلاقي نفسي بروح جايه رايحه جايه رايحه عشان اجيب كل حاجه. فلما اتعلمت على الحته دي ان هي لازم اكبر ضلع باكبر مساحه كاونتر سبيس نحط كل الحاجات بتاعه البريب ورك عليه. بلوك بتاعه السكاكين حطيته هناك، الستاند ميكسر بتاعتي حطيته هناك. ستاند ميكسر من الابلاينس التقيله اللي انتوا مش هتقعدوا تحركوها وتشيلوها وكده يعني، فحطيتها هناك. يعني حتى لو انا عايزه مثلا استخدمها بس بشدها وخلاص. حطيت برضو الكاتنج بوردز بتاعتي هناك، وكل السبايسز بتاعتي قريبه مني اقدر اعملها، والميكسنج بولز عندي هناك، الحاجات المعياريه كلها هناك. باختصار اللي انا قلته من شويه بساعدته. My battery died, so let's hope I'm still the same. So we left off at number 5، رقم 5 اللي هو حاجات التقديم serving ware. حاجات التقديم هي الحاجات اللي احنا بنستخدمها لتقديم الطعام، زي القوارب بتاعه التقديم، صواني التقديم، مثلا حاجات المجات بتاعه الضيوف، حاجات الشاي، حاجات القهوه بتاعه الضيوف، حاجات المكسرات بتاعه الضيوف والحاجات دي. في حاجات تقديم احنا مثلا ممكن نستخدمها لاي ضيف بيجي، وفي حاجات تقديم اللي هي سيزونال، اللي هي حاجات مثلا بتاعه العيد، او حاجات مثلا لو احنا لو انتوا يعني ايه بتعملوا كريسماس او بتحتفلوا بالكريسماس، حاجات الكريسماس او ثانكس جيفينج، الحاجات دي دي الحاجات اللي احنا ممكن نقدمها برضو. الحاجات السيزونال دي يعني الحاجات بتاعت مناسبات معينه، دي ممكن يعني ايه نحفظها او نحطها نعينها في حاجه عاليه قوي اللي احنا ايه ما نقدرش يعني ايه out of reach for us، يعني ما
مش تحت ايدينا على طول في المطبخ، زي حاجه مثلا فوق التلاجة. في ناس مثلا تانية بتحط حاجات التقديم بتاعتها زي مثلا حاجات الضيوف والحاجات دي في السايد بورد، او اعتقد بالعربي هو اللي هو البوفيه، حاطط لكم صوره هنا، انه بيحطوا فيه الحاجات بتاعت التقديم. فحاجات التقديم مش شرط تكون في المطبخ على طول عندك، لانه ممكن ما تستخدميهاش كل يوم، لكن لو انت بتستخدمي حاجات التقديم كل يوم ممكن تحط لها مكان عندك في المطبخ، ودي هتكون جنب حوالي الفرن كده تحت ايديكي. رقم 6 وهي الفود ستورج، او الحاجات اللي احنا بنخزن فيها الاكل. الحاجات البلاستيك، ممكن بلاستيك لو انتوا بتستخدموا بلاستيك، ممكن الحاجات دي تكون جلاس لو انتوا بتستخدموا جلاس. حطوها جنب الثلاجة على قد ما تقدروا. انا قريت مره او شفت فيديو مره على ان الحاجات بتاعه حفظ الطعام ما تحطوهاش في العالي خالص، حطوها في يعني في حاجه يعني في اللور ليفل، مش حاجه عاليه قوي. ليه؟ لانكم كل شويه هتقعدوا يعني مش عايزين تقعدوا تاخدوها وتجيبوها يعني، لان هي ممكن تقع عليكم والحاجات دي. فبقى اسهل حاجه انها تتحط في الحاجه الكابينت اللور كابينت اللي تحت دي. هنا ده الحاجه اللي انا حطاها، فعلا بتكون يعني ايه سهله، تروحي كده شايله وحاطه الاكل فيها وتحطيها في الثلاجه وخلاص. رقم 7 واغلب الناس بتعملها وانا عملتها، يعني ايه سهله خالص، يعني سهله تشك تشك تشك، اللي هي حاجات التنظيف. حاجات التنظيف بنحطها فين؟ صح، تحت الايه؟ تحت الحوض. لو انتوا عندكم مكان تحت الحوض حطوا الحاجات بتاعه التنظيف هناك تحت الحوض. انا عامله لكم فيديو على حاجات التنظيف، او مش حاجات التنظيف، ازاي نخلي البيت يعني ريحته حلوه، وعملت لكم فيه سكشن كده على التنظيف، روحوا شوفوه، هحط لكم اللينك هنا اهو في الكارد اللي هناك اهي، فروحوا شوفوها. ممكن نعمل فيديوهات تانية على التنظيف لو انتوا عايزين، بس قولوا لي تحت ايه الفيديوهات اللي انتوا عايزينها على التنظيف. دلوقتي خلصنا كل حاجه ما على الطبخ والحاجات اللي بنستخدمها كل يوم في الطبخ. هنعمل ايه بقى في الادوات الكهربائيه؟ الادوات الكهربائيه دي كانت يعني ايه معضله بالنسبه لي، لانه المطبخ صغنن شويه، ويعني ايه الواحد يعني ايه مش عارف كان يحط الحاجات دي فيها. بس هقول لكم اللي اتعلمته واللي ممكن ايه يساعدكم. الافضل انه الكاونتر سبيس ما يكونش فيه حاجات كهربائيه كتير. الحاجات الكهربائيه بس اللي احنا نحطها على الكاونتر اللي هو الايه الحاجات اللي احنا بنستخدمها كل يوم، او الحاجات التقيله قوي زي الستاند ميكسر. الستاند ميكسر طبعا لو انتوا عندكم ستاند ميكسر هتشوفوا يعني ايه متين، فمش كل شويه هتقعدوا تطلعوه وتشيلوه فحطوه بس على الكاونتر وخلاص، في اي كورنر من كورنرات الكاونتر. الحاجات بقى اللي انتوا بتستخدموها كل يوم دي هتختلف من شخص للتاني. في ناس مثلا بتعمل سموذي كل يوم، فالبلندر لازم يكون بره كل يوم، مش هتقعدوا كل شويه تطلعوا البلندر وتحطوا تطلعوا البلندر وتحطوه. في ناس مثلا تاكل توست كل يوم، فلازم التوستر لو انتوا عندكم توستر او بتستخدموه تحطوه بره. انا من الناس اللي بتشرب قهوه كل يوم، فانا عندي الكوفي كورنر، عندي الكوفي بتاعتي، الكوفي ماشين بتاعتي، وحتى الكاتل لو انا عايزه اشرب شاي بقى عندي هناك. فالحاجات اللي انتوا بتستخدموها او اللي بتحطوها على الكاونتر، او الابلاينس انتوا بتحطوها على الكاونتر، هي الابلاينس بتاعت كل يوم. الابلاينس انتوا بتحطوها بقى جوه الكابينات هي الحاجات اللي انتوا مش بتستخدموها قوي، او مش هتستخدموها كل يوم تقريبا. حاجه زي حله الضغط او الانستنت بوت، حاجه برضو بحطها في الكابينات، الكابينت اللي هي الفود بروسيسور عندي، او الكوفي جرايندر ولا السبايس جرايندر، بحطها برضو في الكابينات والحاجات دي. خلوا بس الكاونتر يكون حلو للعين على قد ما تقدروا، وما تحطوش فيه الا الحاجات اللي انتوا بتستخدموها كل يوم، لانه برضو انتوا لو عايزين تعملوا ستايلينج لاي حاجه او تنظيم لاي حاجه، فيها حاجتين: حاجه تكون مريحه للعين بس في نفس الوقت حاجه عمليه. لو حاجه انتوا بتستخدموها كل يوم مش عايزين تحطوها في حته فوق مثلا او حته تحت وكل شويه تقعدوا تطلعوها، اللي هي مجهود عليكم يعني، حطوها بره وخلاص. بس يعني ايه، خلي اللاي اوت او المكان اللي انتوا بتحطوه فيها يكون شكله حلو. and that's it everyone. هو ده الفيديو النهارده، او الفيديو من سلسله سلسله فيديوهات عن المطبخ. دي الحلقه الاولانيه فيها، او الفيديو الاول اللي فيها. الفيديو الثاني اعتقد هيكون على organization hacks، حيل كده لتنظيم المطبخ، وخصوصا لو كان عندكم مطبخ صغير، فاعملوا thumbs up علشان يكون في اقبال على الموضوع، علشان انزل لكم الفيديو اللي جاي. لو عجبكم الفيديو اعملوا كومنت تحت، لو ما اشتركتوش في القناه اشتركوا وفعلوا الجرس، hit the subscribe button، ونشوفكم في الفيديو اللي جاي. مع السلامه.